Voilà خياتي، هنا كيما رانا نشوفو عندنا هذوما les robes. شوفوا كاين toutes les couleurs. هنايا راهم 120، هذوما كامل راهم 120 الف. عندنا هذه هكايا، كاين هذه، وعندنا هادوما الجبب. شوفوا شحال شابين هادوما، كامل راهم promotion 1000 دينار برك. دوك نزيد نقول لكم، نخليكم كامل les coordonnées parce que هما يديروا التوصيل 58 ولايه، ونخليكم la page ديالهم. وهنايا شوفوا كيما هاد الموديل فيه toutes les couleurs. عندنا هكايا في ال jaune، كاين هكا في ال vert، عندنا هكايا في ال noir، كاين هاد la couleur، كاين هكايا في ال vert، عندنا هاد la couleur، كاين هاد الموديل تاع le même modèle mais la couleur مختلفه. وعندنا هاد الموديل تاني هكايا، شوفوا شحال شابين. هنايا ال motif يتبدل كيما نشوفو، فيها les couleurs toujours. كاين هكايا mauve، pistache، vert، ال bordeaux، bordeaux ديالها بزاف شابه. عندنا هكايا في الموف، وعندنا هاد الموديل، شوفوا كان بزاف شباب. هذا هو شحال اليوم؟ راني حنعيك شويه. 150. ايه، 140 كامل هكا. donc عندنا خياتي هادوما 150 الف. Tissu تاعهم بزاف شباب كيما نشوفوا فيه. وعندنا هاد الموديل هادوما، كاين هكذا هاد الموديل فيه les couleurs toujours. كاين bleu vert، bleu roi، كاين هذايا الموف، كاين هاد الموديل تاعهم هكذا. وكاين هادوما les robes caftan، دوك نقول لكم le prix ديالهم. Bon، هنايا في الصدر تاعهم يتبدل الرسم. هنا خياتي كيما رانا نشوفوا هادوما les robes caftan، كاين هاد الموديل هنا، شوفوا كيفاش فيه هاد ال dessin، فيه هاد la couleur noire، فيه les couleurs، كاين في الموف، كاين في ال saumon، عندنا plusieurs couleurs، كاين même في ال vert. شوفوا شحال شباب. كاين هكذا، هادوما كامل راهم 190 الف، يعني vraiment حاجه بزاف شابه. فيهم la ceinture هذه في الوسط، كاين هكذا tissu ديالو بزاف هايل، بارد وخفاف. عندنا هكذا في البوردو، يعني كل موديل نوريه لكم فيه les couleurs. وكاين هكذا عندنا هاد la couleur تاع بزاف شابه، شوفوا كيفاش جايين. كاين في ال noir، عندنا هكا في ال marron، في ال vert، كاين هكذايا يجي الوشام تاعها شويه كبير، بزاف شابين. كاين هكذا هذه فيها les couleurs تاني، هادو هما les couleurs اللي كاينين disponibles. في ال vert كاين هاد la couleur noire brique، وهنا عندنا هادوما. كاين هاد la couleur تاع بزاف شابه، شوفوا كيفاش جايه. هادو كامل راهم 190. هنا عندنا شوفوا في اليدين كيفاش مخدومه. كاين هكذا كاين هاد الموديل تاع بزاف شباب، شوفوا كيفاش جاي. هادو ما جايين اليدين شويه قصار، شوفوا كيفاش مطروزين، يعني الطرز ديالهم بزاف هايل. كاين هكا هذه في ال blanc، في ال blanc cassé تاع بزاف شابه، فيها les couleurs، كاين في ال vert، عندك les couleurs اللي كاينين disponibles. شوفوا تجي حتى لتحت فيها الطرز، مطروزه حتى من تحت، تمام من تحت فيها الطرز. وعندنا هاد الموديل تاع بزاف شباب. شوفوا خياتي عندنا هذا الموديل. هذا الموديل باش تعيطوا؟ قطرية. هذا الموديل قطرية. شوفوا كيفاش جاي بزاف شباب. هادوما راهم دايرين لهم promotion غير 120,000. Voilà كيما هذا الموديل هنا، شوفوا كيفاش جاي هنا. هادوما فيهم les couleurs، هم لك les couleurs اللي كاينين disponibles عندنا هكا في الموف، في ال bleu، في ال noir، ال bleu هكذايا. عندنا هاد la couleur تاع بزاف شابه. وهم لك les couleurs اللي كاينين، كاين في الغوج، في ال bordeaux، noir وال bleu. Voilà هذه بزاف شابه، هذه قطرية. هذه ثاني كثير، هذه ثاني قطرية، هذه 150. هذه parce que ال tissu تاعها شوية جاي شوية خشين على هذه. عندنا هذا الموديل ثاني. كاين هكذايا عندنا هاد les robes تاع بزاف شابين. هادوما راهم 150,000. وهادوما فيهم les couleurs كيف كيف. عندنا هاد la couleur، كاين هكا في ال bleu. عندنا هادوما تاع بزاف شابين. شوفوا كيفاش جايين السطار. هادو شحال هكا؟ 150، 100,000 هادو en promo. شابين. Voilà شوفوا فيهم كامل couleurs. يعني عندها غير عند la galerie اللي تلقاو هاد les prix، les prix imbattables، صح imbattables. Voilà عندنا هادو مكاني راهم 100 دينار. هادو les robes courtes جايين midi. كاين هاد la couleur. هنا الطرز تاعهم يختلف، يعني كل وحده وكل غاب كيفاش. كاين هكذا هذا الطرز، شوفوا les couleurs اللي كاينين disponibles هكا باش. كاين هكا في ال bleu، عندنا في الباج، كاين هكا في ال vert، vert clair تاع بزاف شابه. كاين هذا الطرز اللي يجي هكذا شحال ورده، كيف كيف فيهم les couleurs. كاين هكذا عندنا في ال vert، كاين هكذا بوردو، عندنا toutes les couleurs. شوفوا هذا يجي شغل بيغ، شوفوا شحال شابه. كاين هكذا، كاين orange، bordeaux، moutarde. وكاين هذا الطرز هكذايا، شوفوا شحال شابين هادوما. كاين هاد les robes ثاني بزاف شابين، شوفوا كيفاش جايين. هذه فيها les couleurs تاعهم. عندنا هاد les robes تاعهم هكذا بزاف شابين كيف كيف، شوفوا. وفيهم les couleurs، عندنا هكا في ال bleu، في ال vert. شوفوا هذه في ال rose fuchsia شحال شابه. كاين هكا bleu، عندنا هكايا vert، وكاين في ال beige. Même la couleur beige بزاف شابه. تنشوفوا كيفاش جاية بزاف هايلة. هادو 120، 120,000. هادو ما راهم كامل 120,000. كيما هذوك لي هذوك 100,000. وهنا شوفوا خياتي، vraiment هنايا كاين l'affaire، وين تكون l'affaire نكون. Voilà، عندنا هذوما les robes شابين بزاف، هاد les robes يهبلوا. كاين هكا تدو وحده 80,000، تدو deux pièces 140، تدو 3 pièces 180، تدو 4 pièces 200,000. وفيهم les couleurs، شوفوا بزاف شابين. عندنا هكذا، شوفوا كيفاش جايين، بزاف هايلين. كاين هاد الموديل كان بزاف شباب، شوفوا هادو فيهم les couleurs. كاين هكايا في الغوش، عندنا هكا موف، كاين هكا موف. كاين هاد الموديل تاني. هنايا شوفوا خياتي، عندنا هادو les robes شحال شابين. كاين هكايا جاي ال col ديالهم هكذا شغل col V. هادو ما راهم 150 وفيهم les couleurs. عندنا في ال bleu، كاين هكا في ال vert. عندنا هاد la couleur هكايا في الموف، بزاف شابه la couleur. فيهم les couleurs، شوفوا كاين في ال vert، كاين هكايا موف، كاين بوردو، كاين noir، وعندنا هاد la couleur تاع بزاف شابه. وهنا كيما رانا نشوفو عندنا هاد les robes هكذا، شوفوا شحال شابين. كاين هادو 150 وشوفوا فيهم les couleurs. عندنا هكذا، شوفوا هاد la couleur شحال شابه، la couleur بزاف شابه. عندنا هاد les couleurs، شوفوا شحال شابين. كاين هاد les robes كان وريتهم لكم normalement وراهم. هنا خياتي عندنا هادوما الجبادور، هادوما موديل جديد vraiment ما شفتهمش يعني يدوروا. عندنا هاد la couleur، كاين هكذا فيهم الموف، هاولي كيفاش يجي الموديل هذا. عندنا هذا deuxième modèle. Voilà هادوما كامل راهم 1000 دينار. كاين هكايا في الغوج، هذا اللي وريته لكم دوكا في الغوج، فيه même هكايا في ال saumon، وعندنا في البوردو. هادوما كامل راهم 1000 دينار. وعندنا هادوما les robes، هادوما راهم 200,000. كاين هاد الموديل تاني بزاف شباب، شوفوا كيفاش جايين. هادوما كيف كيف فيهم les couleurs. كاين هكذا، عندنا هكذا. كاين هاد les robes تاني بزاف شابين. هادوما كاين اللي وريتهم لكم جايين midi برك طوال. كاين هكذا، هادوما راهم 100 دينار. كاين هكذا، هادوما شحال؟ هادوما 120، هادوك 100,000. اللي من هنا هادو grande taille، هادوما 100,000 grande taille. شوفوا هادو شحال شادين تاني. Voilà دوك نصورو. كاين هكذا، عندنا هادو 100,000، هادو les grandes tailles. عندنا هاد الموديل تاني بزاف شباب، شوفوا كاين هكذا في الفيغ. عندنا هكا في ال jaune، تجي rayée بال jaune، كاين اللي تجي rayée بال rose وكاين اللي بال vert.